السلام عليكم ورحمه الله. في هذا لا فيديو ان شاء الله غادي نديرو دو ميثود باش نحددو البي جي سي دي ديال دو نومبر. واحد لا ميثود راه درناها وهي باش غادي نبدا، وغادي نزيد هنايا لا دوزيام ميثود. اذا نبداو بديك لا ميثود اللي كنعرفو اصلا، لا ميثود 1. اذا اش كنديرو لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور برومي. اذا كنبداو ب 120 هنا، دونك 120 ديفيزي باغ 2 حيت هنا كاين 0 دونك ايكالا 60. عاوتاني نقدروا نقسمو على جوج كتعطينا 30. نقدروا نزيدو نقسمو على جوج كتعطينا 15 هنا عندنا 5 هنا نقدروا نقسمو على 5 كتعطينا 3 باردون. et 3 divisé par 3 égale à 1. Donc 120. Donc 120 égale 2 fois 2 fois 2, il y a 2 à la puissance 3, fois 5 fois 3. Et 45, la même chose. إذا هنا ما يمكنش نقسمو على جوج، نقدرو نقسمو على 3 حيت 5 plus 4 هي 9. Donc divisé par 3 égale à 15. هنا 5 plus 1 6، نقدرو نقسمو عاوتاني على 3 كتعطينا 5. 5 divisé par 5 égale à 1. Donc 45 égale à 3 à la puissance 2, 3 fois 3 fois 5. إذا باش نحددو لو بي جي سي دي شنو هو بي جي سي دي؟ إذا نقدر نكتبها غير هكا 120 45 إيكال، هذا كنعنيو به بي جي سي دي. دونك إلا شفنا 2 كاينه هنا وما كايناش هنايا، يعني ما كايناش، كاينه 5 5 يعني لي فاكتور كومان هي 3 à la puissance 2 كناخدو لا puissance اللي هي صغيره، دونك 3 à la puissance 1 هي 3 égale à 15. donc 5 fois 3 هي 15. donc le plus grand commun divisible entre 120 et 45 est 15. هذه لا بروميير ميثود. دابا غندوز لا دوزيام ميثود. هاد لا ميثود كنسميوها لا ميثود دي ديفيزيون سكسيسيف. شنو كنقصدو بديفيزيون سكسيسيف؟ يعني متتاليه. سكسيسيف اشنو كنعنيو بهاد القسمه المتتاليه؟ هاد لا ديفيزيون دو 120 كنهز 120 عادي، القسمه الاقليديه اللي كنا كنديرو القسمه 45، كنقسم 120 على 45. اذا هنا غادي نكون عندي 2 fois 45 هي 90 10. 120 moins 90 كتعطينا 30. اذا شنو هاد 30 اللي بقات ليا شحال فيها من 45؟ مكاينش. غنجي عاوتاني لتحت غنديرو على سمينها سكسيسيف، غنديرو دابا 45 نديرو عاوتاني القسمه ديفيزي باغ 30 ونبقاو غاديين. donc 1 fois 30 هي 30. 45 moins 30 هي 15 عاوتاني ما يمكنش نديروها. اذا غنمشيو عاوتاني ونديرو القسمه، نديرو 30 ديفيزي باغ 15. 30 ديفيزي باغ 15 اشنو غادي تعطينا؟ الا درنا القسمه هنايا ديال 30 ديفيزي باغ 15، اذا كنظن ما كتبانش مزيان. إذا 15 هي 2 fois 15 هي 30 moins 30 0، ولا عندنا لو غيست هو 0. وكاين ما الجدوى من هادشي كامل شنو كنديرو؟ كيفاش كناخدو هاد لو بي جي سي دي؟ حنا درنا حتى لقينا 0 في لو غيست. إذا لو بي جي سي دي هنا اش كيقولنا في هاد لوكا هنا؟ هو لو ديغني غيست نون نول، يعني آخر باقي اللي هو غير منعدم. إذا آخر باقي عندنا حنا هو هذا ولكن منعدم. شكون هو اخر باقي غير منعدم؟ هو اللي قبل منه 15. اذا 15 هي لو بي جي سي دي. اذا دائما دابا تقدروا تاخذوا ديك لا ميثود الاولى ولا هذه اللي جاتكم ساهله. دونك اذا كنقولوا دونك le dernier reste non nul dans les divisions
successives, les divisions اللي درنا دابا. Et 15 و 15. Alors, le BGCD de 120 et 45, le plus grand commun divisible, est 15. Les deux méthodes, c'est le même résultat اللي هو 15. Donc نتمنى انكم تستافدوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.